فادي بيخترق، بسجل، بيسجل فادي الخطيب بالقوة، بيسجل نقطته الثامنة وبيعطي تقدم نقطة لصالح الفريق المتني والمدرب منصور بايراموفيتش.